بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي وأصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمشيئة الله تعالى اليوم نركب مع بعض أو هنصنع مع بعض عطر من أروع العطور النسائية، وهو عطر أماريج. عطر أماريج ده عبارة عن عطر يعني من العطور المنعشة، وهو عطر زهري، هو عطر زهري من العطور الزهرية. مقدمة العطر اللي عندي هيكون عبارة عن زهر البرتقال واليوسفي والتفاح. أما قلب العطر هيكون عبارة عن المسك والياسمين والقرنفل. أما قاعدة العطر أو مؤخرة العطر هيكون عبارة عن خشب الصندل والفانيليا والعنبر والمسك وخشب الأرز. النوع العبوة اللي عندي هيكون عبوة زجاجية، هستخدم عبوة حجمها 50 مللي. العبوة اللي عندي هيكون 50 مللي. طيب، قبل ما نبدأ نصلي على رسولنا حبيبنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا رسول الله. الحاجات اللي عندي اللي هشتغل بيها الزيت العطري نفسه اللي هشتغل بيه، والكحول الإيثايل، والمثبت هنا عندي الجليسرين، وهيكون عبارة وهستخدم معاهم ماء مقطر، وهنستخدم العبوة الزجاجية اللي هي حجمها أو سعتها 50 مللي. حضراتكم لازم لي سرنجة على أساس أشتغل بيها. مش موجود عندك سرنجة بتشتغل بمخبار مدرج سعة 10 مللي. عايز تشتري مخبار حجمه أكبر مفيش مانع، وعندك قطرات زي دي بلاستيك بتشتريها من الصيدلية، يعني حاجات رخيصة ما هيش غالية. وعندك برضو سرنجة 50 مللي بتشتريها فارغة من أي صيدلية بيطرية، أو سرنجة بيسموها في الصيدلية البشرية سرنجة قسطرة. الحاجات دي بتشتريها بتكون رخيصة، على أساس السرنجة الكبيرة دي ممكن تقدر بيها حجم العبوة اللي عندك قبل ما تشتغل. لأن حضراتكم كما نعلم إن يعني ثمن العبوة اللي هي حجم أو ثمن البرفيوم بيتمثل في يعني ثمن الزيت العطري. كل ما كان الزيت العطري غالي كل ما زود حجم العبوة. إنما الكحول الإيثايل والخامات التانية والجليسرين والمثبت والحاجات التانية دي برضو ما هياش غالية قوي، مع الفارق إن الزجاجة ممكن تشتريها نوع مستريح في الثمن، يعني نوع رخيص شوية في الثمن، وفي نوع وسط وفي نوع أغلى على حسب المناسبات. حضرتك لو هتستعملها في البيت ليك شخصيا أي عبوة ممكن تسد الغرض، إنما لو هتهادي بيها يعني العبوة دي هتديها لحد في هدية في مناسبة فرح أو عيد ميلاد أو أي مناسبة سعيدة، هتضطر إن أنت تشتري عبوة يكون ثمنها غالي، فهتغلي من ثمن البرفيوم. أو يعني حضراتكم العبوات دي أو على حسب برضه حجمها، ممكن كل ما بتكبر في الحجم كل ما بيزيد ثمنها. على بركة الله هنبدأ نشتغل العطر اللي عندي اللي هو عطر أماريج، اللي هو عبارة عن هنبدأ بتركيز كام أو عايزين تركيز كام. هنحتاج تركيز اللي هنشتغل بيه النهاردة هيكون عبارة عن تركيز 20%. حضرتك حد بيسأل طب يعني التركيز مع حضرتك انت ما بتعمل زي عبوة برفيوم كل لابد تكون عارف التركيز اللي فيها، على اساس زي ما اتفقنا ان الزيت العطري اللي هتحطه فيه العبوة هو اللي بيحدد التركيز وبيحدد الثمن. فلابد تكون حضرتك عندك دراية وخبرة وعارف الحاجات دي. يعني انما ما يكون واحد ما عندوش خبرة مش مشكلة، هيجيب اي يعني شوية زيت عطري ويحطهم في الازازة وشوية كحول ويضرب وخلاص على كده. انما انا بتكلم بالنسبة لواحد عايز يعمل مشروع على قده في البيت او في اي مكان، او واحد مثلا يعني في محل بيبدا يشتغل ويبدا يدرب. لان حقيقه اغلب الاشخاص على منصات التواصل الاجتماعي يعني لا يبوحون بهذه الاسرار. يعني يقول لك حط كام، هو بيبدا يدرب كده بسرعه كده، ما انتش حضرتك عارف هو عمل ايه ولا حط ايه. فاحنا بنقول بالتفصيل، معلش يعني عذرا، يعني بيكون ده ممكن نوع
من التطويل. يعني حضراتكم ممكن تستحملونا او تعذرونا شويه، على اساس اللي عايز يتعلم بيتعلم، انما مش عايز يتعلم بقى بيسيب الفيديو وبيطلع ماشي بيعجبه مثلا، او بيعجبه عايز يتعلم النهايه فبيشوف الحاجه على اساس يعني يتعلم حاجات تانيه. فاحنا عندنا العبوه اللي عندي 50 مللي، هنشتغل 20 تركيزها 20%. ال 20 في كلمه 20% زي ما اتفقنا ان 20% يعني كل 100 مللي من العطر او البرفيوم اللي عندك هيكون داخله 20 مللي من الزيت العطري. العبوه اللي عندي هنا دي 50 مللي، هيبقى ال 50 نص المية، يبقى ال 20 هيكون نصهم كام؟ ايوه 10%. يعني على اساس اعمل عبوه 50 مللي تركيزها 20%، هاخد ليها 10 مللي. وانا بقول 10 مللي ليه؟ لان حضراتكم هو المفروض زي ما اتفقنا ان احنا ناخد العطور اللي عندي او الزيوت العطريه او اي حاجه بالنسبه للعطور بالاوزان، يعني بالجرامات، ولكن تسهيلا في الامر وسرعه العمل، فاحنا بنبدا ناخد بالحجوم او بالحجم وليس الوزن، على اساس ان انت الحجم بتحط ما انتش يعني محتاج ميزان ولا يعني بتكون يعني عايزه عنايه دقيقه في الشغل، فانت بتبدا تعبي على طول، هي بتفرق حاجات يعني ملي جرامات في الوزن، على اساس في اختلافات في الكثافات. فعلى بركه الله بنشتغل، بنقول هناخد 10 مللي من زيت اماريج اللي هو الزيت العطري النسائي اللي عندي اللي هشتغل بيه. فابدا اعبي، هحتاج 5 مللي. حضراتكم تبقوا واخدين بالكم ان المخبار المدرج ده 10 مللي، بيكون مدرج من تحت من هنا بس ما بيكونش ظاهر، وبيبدا من اول وحضرتك طالع كده لحد هنا اخره 10 مللي، انما ده بيكون فراغ. حضراتكم ده بيكون فراغ على اساس ما حدش يقول طب ما بتملاش الايه المخبار للنهايه ليه. اخر التدريج للمخبار المدرج عندي زي ما انا حاطط صباعي هنا كده بيكون اخر تدريج، انما الفراغ من هنا لهنا ده عباره عن فراغ. فهنعبي 10 مللي من الزيت العطري اللي هو اماريج، اللي هو زيت عطري نسائي. حضراتكم ده قلنا من العطور الزيتيه، من العطور الزهريه، انا اسف، من العطور الزهريه، هو زيت عطري من العطور الزهريه، وده عطر منعش ورائع جدا. حضراتكم ممكن تستخدموه في الربيع، وحضراتكم يعني هنقول لكم بعد كده ان شاء الله العطور اللي ممكن تستخدمها في فصل الربيع ايه، وفي فصل الصيف ايه، وفي فصل الشتاء ايه، ومواصفات كل عطر او برفيوم من هذه العطور. ده اللي هم 10 مللي من الزيت العطري اللي انا عايزه. ادي الزجاجه الفارغه، هبدا اعبي الزيت العطري في الزجاجه. احنا بنعلم حضراتكم بالتفصيل، يعني ما هوش كده يعني ايه شغل خطف كده، لا بالتفصيل على اساس حضرتك تكون عارف بتركب ازاي في البيت او في اي مكان او في مشروعك الصغير اللي هتعمله في البيت او من اي مكان بجانب عملك. اهو احنا كده يعني ايه تم تعبئه ال 10 مللي من الزيت العطري في الزجاجه 50 مللي. حضراتكم بعد كده هبدا افضي او افرغ يعني قليل من الكحول. وحضراتكم حد بيسال طيب انا هضيف ده الكحول الاول ولا المثبت الاول؟ هي العمليه ما بتفرقش، لان انت في خلال ثواني بتكون انت ضفت كل مكونات البرفيوم على بعضيها وبتدرب، ما بيحصلش اي مشكله، وبيتم التجانس والتفاعل وقتيا وفي اسرع وقت باذن الله تعالى. حطيت يعني قليل من الكحول، وهبدا انا معبي ده عباره عن جليسرين، والجليسرين دوت معبيه في قطاره على اساس اتحكم فيها. احنا حد بيسالني في التعليقات يعني احط جليسرين قد ايه للعبوه اللي عندي، ومن سواء كان جليسرين او الماء المقطره. فحابب يعني انوه لنقطه مهمه جدا لان اغلب الناس بتسالني عليها،
طب احط قد ايه؟ حضراتكم دايما هيكون يعني هنقول معدلات شبه ثابته ومشتركه ما بين الجليسرين وما بين الماء المقطر، في الغالب بضيف يعني لكل 100 ملي، كل زجاجه حجمها 100 ملي من البرفيوم او العطر الناتج النهائي اللي عندي، بكون ضفت 5 ملي من الجليسرين ومعاهم 5 ملي من الماء المقطر. وفي مدى يعني مش 5 ملي ده قانون ولا لا، ممكن ابدا ب 3 ملي و4 ملي، 5 ملي يعني من 3 الى 5 ملي اللي من كل من الجليسرين والماء المقطر لكل عبوه من العطر او البرفيوم يكون حجمها 100 ملي. طيب واحد بيسالني بيقول لي طب انا لو عندي لتر من الزيت العطر من الكحول الاسائل اضيف له كام من الاول على اساس يبقى انا ضربت الكميه على بعضيها واستعمله؟ ايوه مش في اي مانع. لو انت عندك لتر من كحول الاسائل هتضيف له 50 ملي من الجليسرين وهتضيف له 50 ملي من اللي هو الماء المقطر. عايز تقلل شويه 40 ملي ماشي، 30 ملي ماشي، ودي بتختلف باختلاف الاشخاص والمحلات اللي بتركب العطور. احنا ضفنا كده اتفقنا كحول الاسائل، هنبدا نضيف قليل من الجليسرين. احنا هنا هنضيف في حدود 1.5 يعني ملي او 2 ملي من، والملي يعني في حدود ما بتفرقش، حدود 20 نقطة اللي هو سنتيمتر مكعب، او الملي من السوائل بيكون في حدود 20 نقطة من الايه، او نقطة او قطرة من الجليسرين. عندك بعد كده بتضيف الماء المقطر نفس الحال، بتضيف 1.5 2 ملي 2 ملي ونص، مش هتفرق من 1.5 ل 2 ملي ونص على اساس العبوه اللي عندك دي 50 ملي. ببدا اضيف حدود 1.5 او 2 ملي من الماء المقطر. على فكره ممكن تضيف الماء المقطر وحضرتك بتضيف الماء المقطر بتلاحظ تغير في اللون، بيقلب المزيج اللي عندك، ممكن تلاقيه قلب شويه لونه يعني فاتح او ابيض، وبعد كده سرعان ما يزول هذا اللون الابيض مع الرج بيختفي اللون الابيض. برضه في ناس بتسالني تقول لي ده انا بحط يعني ميه مقطره وبعدين اللون بيض، ده عيب في الكحول ولا لا؟ ده ما هوش عيب في الكحول ولا اي حاجه، طالما الكحول اللي عندك شاريه من مصدر موثوق منه. ببدا بعد كده حضراتكم بكمل العبوه للنهايه، كما حضراتكم تشاهدون اهو. ببدا اكمل العبوه للنهايه وابدا ارج الزجاجه رجا جيدا. تم الرج الجيد، وبعد كده بغطيها او بحط البخاخ اللي عندي وابدا ممكن استعملها في الحال. عايز احطها في الثلاجه لمده يوم او 2 لا يمنع، بس بالراعي على اساس في ناس برضو كتير بتسالني بالراعي ما احطهاش في الثلاجه وبعدين احطها في الفريزر واطلعها للجو العادي وبعدين احطها في الثلاجه واطلعها في الفريزر. ده بيعمل نوع من الصدمات الحراريه للزيوت العطريه اللي داخل البرفيوم اللي عندك، وممكن يقلل او ممكن ان يؤثر على رائحه الزيت العطري الناتج اللي عندي. ده الناتج اللي عندي ده برفيوم زي ما اتفقنا من البرفيومات الرائعه. ده بيكون يعني سهل كل الحاجات اللي عندك، بس اهم حاجه بتشتري زيت عطري من مصدر موثوق منه. واحنا قلنا يا جماعه وبننبه دايما دي عطور تركيب، ما هياش عطور الشركات العالميه ولا الحاجات الغاليه، دي عطور الشركات بتعملها بتضاهي الاصناف والماركات العالميه، ودي متوفره عندنا في مصر هنا في كل مكان، سواء بيحجب جمله او من اي محل بيع للعطور، جمله للعطور بتشتري منه بالجرام، بيدي لك عبوه زي اللي عندي دي كده 25 مللي على حسب، بتبدا اثمنها من في عطور بتكون مستريحه والشركات مستريحه في الثمن، وبعدين تبدا ترتفع على حسب نوع الشركه المنتجه لهذا الصنف، وبتبدا بحاجات بسيطه على عندك. وده كل يعني انت حضرتك عايز في بيتك هو المخبار والسرنجه والعبوات والحاجات دي كلها حاجات بسيطه هتركب العطر عندك في بيتك، بس اهم حاجه مصدر الزيت العطري يكون من مصدر موثوق منه. ده موضوع النهارده. ما تنسوناش حضراتكم بالدعم والمشاركه في القناه والتعليق
وانا اكون سعيد. واي حاجه حضراتكم تحتاجوها انا تحت امركم، اسالوا، واحنا بنجتهد مع بعض وبنجيب المعلومات الجديده والحديثه عن دراسه وعن علم باذن الله تعالى وعن خبره. يعني ما ينفعش في السن الكبير دوت نضحك على الناس او نقول حاجات مضلله، لا نقول الا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. فادعمونا واشتركوا معانا وازداد شرف بيكم. تحياتي لكم، دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.